السلام عليكم زوج في اللوان، مرحبا بكم في ماشين يوتيوب مساج فا. الى راكم اول مره تجوزوا على هذه القناه مرحبا بكم فيها، وان شاء الله دعموني بجيم وكومنتير وما تنساوش تابونيو في القناه. المره اللي فاتت هضرنا على لي زانفيكسيون اورينير. اليوم راح نهضروا على انفيكسيون فاجينال شي لا فام اونسنت، ويكونوا نصائح ثاني لا فام اللي ماشي اونسنت ولا لي جون في ثاني. دونك كيما تعرفوا كمان بلي اثناء 9 شهور تاع الحمل، يعني اثناء الفتره هذه تاع الحمل، جسم المراه الحامل يصراولو بزاف تغيرات كيما هضرنا عليهم كامل في لي فيديو اللي فاتوا. دونك الا ما شفتوش لي فيديو اللي فاتوا ننصحكم تعاودوا تشوفوهم باش تشوفوا شنو هما التغيرات اللي طرأوا على المراه الحامل، على جسم المراه الحامل. دونك من بين هذوما التغيرات اللي هضرنا عليهم بزاف هما التغيرات الاساسيه، هي التغيرات الهرمونيه. وعندك ثاني نقص المناعه، مناعه الجسم. دونك في هذه المرحله يرجع الجسم، وبالخصوص هذيك الافلور فاجينال، يرجع الضعيف الجسم. دونك يرجع ضعيف. هنا ما يقدرش يواجه الهجومات اللي يصراو، سواء كانت من طرف الفيروسات ولا من طرف البكتيريا. دونك لي زانفيكسيون فاجينال هذه تحكم بزاف المراه الحامل. نروحوا للاسباب تاع لي زانفيكسيون اورينال. هنا لازم تعرفي لي زانفيكسيون فاجينال. هنا لازم تعرفي باللي هادوما المشاكل اللي يصراو في المنطقه الحميميه وفي المنطقه الحساسه. هنا اثناء الحمل تخضع لثلاث عوامل رئيسيه، من بينها هي ضعف الجهاز المناعي. هنا كي يضعف لك الجهاز المناعي واش راح يدير؟ يرجع الجسم اقل دفاع ضد الهجومات كما قلت لكم، سواء بكتيريا ولا سواء الفيروسات. هنا عندك ثاني كبر زيادة حجم الرحم. دونك هنايا الرحم تاعنا قد ما يكبر يلظلن على الاعضاء الحيويه كما زعما لافيسي ولا المثانه. هنا ينقص ايضا من قدرته على تخزين البول ولا ستوكاج تاع البول. كما تلاحظوا انه اثناء الحمل يكون هذا علامه من علامات الحمل. كما كان يكون ثاني كاينين النساء اللي يجيهم كشغل عامل من علامات الحمل، دونك مع الترفدونسات يكون عندها بزاف باساج تواليت، دونك تدخل بزاف للتواليت. وكاين اللي يجيها من بعد قد ما يكبر ليتيروس تاعنا، قد ما نلاحظوا هادوما كشغل ما تقدريش تحكمي البول تاعك. وكاينين ثاني نساء يقولوا لك انا نجوز للتواليت اكثر من 30 مره في النهار. عندنا ثاني احتباس السوائل. هنا احتباس السوائل قادر يدير لنا زعما يخلي لنا الوسط ولا يهيئ لنا الوسط لانتشار البكتيري. دونك تجمع العوامل هادو كامل كي نجمعوهم كامل هو اللي يؤدي لنا الى تطور الانفكسيون فاجينال ولا التهاب المهبلي. الوغ شنو هما الاعراض تاع الانفكسيون فاجينال؟ لازم تحطوا في بالكم بلي كاينين بزاف انواع من انفكسيون فاجينال، دوك نطرق لهم فيما بعد. عندنا هنايا الاعراض. وشنو هما الاعراض؟ هما لي بيرت ولا يكونوا السائل هذاك لي بيرت كيما نقولوا اللي يخرج. دونك يكون بزاف، يعني يولي يسيح لك بزاف ماشي كيما العوايد تاعك. هنا عندنا الريحه ثاني، وعندنا اللون يتبدل، اللون تاعها من طبيعي يتبدل. دونك هنا لازم تشوفي طبيب الخاص، على خاطر طبيبك الخاص اللي يسويفيك لا غروسيس. هنا على خاطر هذا النوع من المشاكل قد يكون خطر على الحمل تاعك، ويعني ليك وللبيبي، يعني على الحمل تاعك وللبيبي تاعك. قد يكون سبب في الولاده المبكره، وقادر ثاني يدير مشاكل للبيبي تاعك، يعني يقدر يلعب بصحه المولود تاعك. هنا نروحوا للانواع تاع ليزانفيكسيون فاجينال. دونك هنا عندنا نطرقوا للانفكسيون اللي معروفه بزاف، يعني اللي تجينا بكثره عند لي فام. دونك هنا عندنا لي ميكوز فاجينال، يكون بسبب شامبينيون. يعني شامبينيون هو اللي يسبب لنا هذه الانفكسيون، يقولوا لها كانديدا البيكون. هذا الشامبينيون اسمها كانديدا البيكون. دونك الاعراض تاعها تكون حكه قويه، يكون عندك حكه قويه، تحسي بالحريق وقت تفوتي لي تواليت باش ديري بيبي. دونك ولي بيرت تاعك ولي بيرت هذوك دي بيرت يكونوا بزاف، يكونوا عندك بزاف دي بيرت، مي ما يكونوش عندهم الريحه.
مي ثاني لازم ديري في بالك بلي هادوك لي بيرت يتبدلوا يوليو كي شغل الحليب خاطر شتي الحليب كي يخسر ولا كيولي رايب هكذاك يوليو هما يكونوا متلاصقين ويكونوا بزاف. دونك هنايا لازم تروحي عند الطبيب المختص يمدلك شميعات هنايا خاصه بهذا الشامبينيون. هنايا الا ما داويتيش روحك قادره تعقبي هاد الشامبينيون للبيبي تاعك اثناء الولاده. دونك الخطر راح يكون على البيبي تاعك. هنا راح تسببي له مشاكل في الجلد، علاش؟ لانه كي يجوز من المهبل تاعك اثناء الولاده راح يجيب مع هذاك، راح يكون الكونتاكت، يعني راح يكون التلامس بين وجهه وبين الشامبينيون هذاك، راح يلصق في البيبي تاعك في لابو تاع البيبي تاعك. وثاني في هذيك المرحله في الولاده قادر البيبي تاعك يشرب الماء، والماء هذاك اللي يجوز ثاني من المهبل تاعك قادر ثاني يكون مع الكونتاكت هذاك الشامبينيون راح يشربوا. دونك هنا راح تسببي له يكون عنده مشاكل في الفم تاعو ثاني بسبب هذا الشامبينيون. وكي يشرب الماء هذاك ثاني راح يكون مشاكل في الجهاز الهضمي تاعو بسبب هذاك الشامبينيون ثاني. وثاني قبل ما ننساوش قادر يسبب له ثاني مشاكل في الجهاز التنفسي في لي برونش تاعو. دونك هنايا ماذا بك كي تشوفي بلي تبدل عليك الحال دو بريفيرونس طول تروحي عند ان ميدسان، ويكون ان ميدسان كومبيتون مع كل احتراماتي لي كوليك تاعنا، مي لازم يكون ان ميدسان اللي يتبع الحاله تاعك. كاينين دي ميدسان باغ اكسبيريونس ولا يعني بالخبره تاعهم جوست يشوف الاعراض هذوك يشوف لك يمدلك ان تريتمون وكاينين اللي دومونديو ديري تعيارات باغ اكزومبل بريلافمون فاجينال ولا حوايج اخرين باش يشوف السبب تاع هاد الاعراض اللي يكون عندك نتيا. دونك انا النصيحه اللي نقدمها لكم هي انه ما تستهزاوش في رواحتكم. دونك ماشي تقولوا يخطي راس البيبي تاعك، كوني شويه انانيه وخممي على روحك ثاني. لازم ما تستهزئيش بصحتك وصحه البيبي تاعك. دونك الا حكمتك اي حاجه شتيها مي بلي خرجت على النطاق العادي على النطاق هذاك النورمال، دونك حسيتي اي تغير لاش تيكون هكذا حاجه صغيره تغيرت فيك، ما تستعجلي دو بريفيرونس طوحي للطبيب يقولك مادام ما بيك والو خير ملي تقعدوا من بعد يصراو لك مضاعفات واحد اخرين. دونك نجوزو للنوع الثاني هو يقولوا له فاجينوز بكتيريان. دونك هنايا السبب هنا لهاد الانفكسيون هي تواجد البكتيريا بكثره في المهبل. دونك هنا واش راح يصرى يكون عندك البي اش تاع المهبل تاعك راح يزيد، دونك راح يطلع ويسبب التهاب المهبل ويقولوا لا فاجينيت. دونك هنايا لي بيرت كيفاش يكونوا توجور يكونوا بكثره، ثاني يكونوا غريزات، دونك يوليو لا كولور تاعهم يروح للغري ويكونوا ثاني فيهم الريحه. هنا لازم يدير لك الطبيب تاعك الجينيكولوج ولا لا ساج-فام تاعك. دونك الا رحتي عند لا ساج-فام راح يدير لك فخوتي لهذاك للفاجان تاعك. دونك راح تجبد هذوك لي بيرت تحطهم في واحد الحاجه حين يعايروهم ويشوفوا شنو هو السبب تاع هذه وانا لا بكتيريا تاعها. الجينيكولوج ثاني نورمالمون نفس الشيء اللي راح يدير لك. هنا العلاج واش راح يكون يمدلك دي زونتيبيوتيك، وهادو هما لي زونتيبيوتيك راح تشربيهم ابارتير يعني ابتداء من الشهر الرابع تاع لا غروسيس تاعك. دونك المضاعفات تاع تاع الانفيكسيون هذه الا ما داويتيهاش وخليتيها، دونك واش راح يصير؟ راح تسبب لك الاجهاض ولا دير لك فوسكوش. والار بي ام هي ترطق لك السكيه ولا يسيح عليك الماء قبل الوقت. دونك من المهم جدا تداويها، مي مالغري شربتي لونتيبيوتيك ولا الدواء يقول لك بريسك يعني جميع النساء ولا النساء كامل اللي يتحكموا هذا النوع من الانفكسيون يكون عندهم يكون ولا يزيدوا قبل الوقت. دونك مالغري شربتي لونتيبيوتيك ولا مي هذاك لونتيبيوتيك تشربيه مليح للبيبي تاعك، دونك باش ما تسببيش حوايج اخرين للبيبي تاعك كي تزيدي بافوا باس. واش لازم نديرو باش نتجنبوا اثناء الحمل ولا ماشي اثناء الحمل؟ يعني هادو هما لي انفيكسيون فاجينال. دونك بالنسبه للمراه الحامل لازم تعرفوا بلي ما تقدرش تشرب كامل الدواوات اللي باش تداوي هاد هما الالتهابات.
دونك هنا لازم على المستشفى نتاعها ولا على لو ميدسان جينيكولوج تاعها يعطيها بعض النصائح زعما كيلكو ريغل ديجيان يعني تاع النظافه باش تقدر تحمي روحها من هادو لي زانفيكسيون. ثاني اثناء الحمل لازم تعرفي بلي اوموا لازم لك كل شهر ديري التعيير تاع البول تاعك عند لاساج-فام ولا عند الطبيب اللي يتبع الحمل تاعك هنا باش يعصوا اسكو عندك الانفيكسيون ولا ما عندكش. هنا هاد الفحص ديريه كل شهر لمده 8 شهور الاولين، ومن بعد كي تدخلي شهرك دو بيفيس ديريه كل 15 يوم. يعني الشهر الاخر تاعك ولا 9 شهور الشهر التاسع تاعك راح تقسمي على زوج وديري 15 يوم الاولى ديري فيه ان تيست، وال 15 يوم الثانيه ديري فيه التعيير الاخر. دونك هنايا بعض النصائح، هنا شرب الماء بكثره والمشي لمده 30 دقيقه. دونك لازم تشربي الماء بزاف، هنا سواء فام اونسنت فام نورمال ولا اون جون في. دونك هنايا عندك النظافه الشخصيه، قبل ما نطرقوا النظافه الشخصيه الى انت راكي اونسنت ومازلتي ديري في لي رابور سيكسويل، هنا من المهم ولا من المستحسن انك تستعملي ان بريزرفاتيف باش تمنعي العدوى من راجلك اللي كنتيا. دونك هنايا باش تحمي روحك وتكوني يعني تكوني محميه. هنايا النظافه الشخصيه تكون بماء دافي، تقدري تستعملي محلول الخاص بك مي بشرط ما يكونش انتي بكتيريان، يعني ما يكونش ضد البكتيريا وما يكونش عنده مواد اللي تقدر تضرك. لازم تخيري ان صابون مليح. دونك الا كنتي تستعملي ان صابون مقبل ولقيتي روحك يعني خرج عليك كملي بعدك وما تبدليش. عندك ثاني توجور خيري يكون هذاك لو جيل ولا داك المحلول اللي تغسلي به يكون بلا ريحه، يعني ما عندوش ان بارفان وما عندوش ما يكونش عنده ماشي ماهوش مخدوم بان صابون، وكيما نقول لكم ما يكونش عنده الكحول. دونك انا ثما في الجزائر كي كنت في الجزائر كنت ننصح توجور النساء اللي يجيوني بميلاجين، سورتو اللي يكون عندهم اي شامبينيون ولا هنايا ننصحهم بميلاجين، وكنت انا يعني شخصيا نستعمله وهايل. وميم لي فام يعني نقول لهم كيفاش مع لو صابون كيفاش مع الجل هذا كي لقيتو لي قولوا لي نو سي تري بيان، ملي بدينا نغسلو به بيان. دونك الى حبيتو تستعملوا ميلاجين استعملوه، وإلا حبيتو تستعملوا اي واحد اخر خرج عليكم احكموه. دونك كي جيت انا لهنايا لفرنسا جربت هذا انتيما. دونك هنايا كاتبين سون بارفان سون صافون اي سون الكول 0%. دونك ان جيل كوتيديان دو تواليت انتيم، هنا تستعمليه يوميا. هذا ثاني سورمون يكون يتباع في الجزائر، جربوه وخيروا. دونك هنايا اللي ما عندوش صابون ان بارفون وما عندوش الكول هذا هو خير. دونك نروحوا ثاني كيما قلت لكم بالنسبه لراجلك ثاني لازم يدير النظافه تاعو ثاني، ميم هو لازم يدير برنامج للنظافه الشخصيه ثاني، هو لازم ينطوي روحو. دونك الا كنتي متزوجه ولا كنتي بالحمل وهادو الانفكسيون بزاف يعني ما يخطيوكش هادو لي زانفيكسيون فاجينال، لازم تخممي بلي الشريك تاعك لازم يداوي روحو ولا لازم يروح يشوف الطبيب. هنا بالنسبه للنساء اللي ماشي متزوجات ولا النساء المزوجات ولا ميم لا فام اونسانت، يعني هادو النصائح كامل ليكم. دونك هنايا لازم تنشفي مليح البلاصه تاع لازم تنشفي روحك مليح كي تدخلي للطواليت، لازم تنشفي روحك مليح. ثاني لازم ما تغسليش روحك بزاف. دونك لازم نخليو كيما يقولوا لا فلور هذيك نخليوها في بلاصتها، ما نبرتوربيوهاش. دونك ما نهيجوش هذيك البلاصه بالغسيل بزاف. ثاني لازم نلبسوا حوايج يكونوا تاع القطن، الملابس الداخليه لازم يكونوا مقطنين هنايا باش يشربوا لنا هذوك باش يشرب لنا هذاك السوائل وما يخليوش المنطقه توجور تكون اوميد ولا تكون رطبه، ما يسهل التكاثر تاع الفطريات وحوايج اخرين. دونك لي مولفه باش بروتيج سليب. دونك هنايا لازم عليك تبدليه، ما تخليش يطول
ما تخليش يطول بزاف. دونك او موان كل ساعه تبدلي واحد. ثاني دو بريفيرونس ثاني ما تلبسوش الحاجه المزيره. وفي الليل ثاني الا قدرتوا ترقدوا بلا ملابس داخليه مليحه بزاف، هنا لازم نخليو الهواء يدخل هذيك البلاصه. ثاني ما نكثروش الغسيل بزاف كيما قلت لكم. دونك تنوضي الصباح تغسلي وتنوضي كي تجي راح ترقدي تغسلي. دونك ماشي شرط كل باساج تواليت لازم نغسل روحي بالصابون هذاك، نغسلي به الصباح وغسلي به كي تروحي ترقدي. ثاني اللي مولفه دير تواليت فاجينال، دونك تغسل الفاجين تاعها من داخل، هذيك ما لازمش تكثري منها او ماهيش مليحه. دونك الا حبيتي ديريها او موا خطره في الشهر. كاين اللي يغسلوا بيكربونات والماء. دونك هنايا ما تكثروش من هذه العمليه لانه راكم تبرتيبيو بزاف حوايج لداخل. ربي مداير لنا واحد الفطريات كيما قلت لكم لا فلور فاجينال هذيك مدايرها ربي خصيصا لهاد الحاجه باش تحمينا، باش دينا وانتم كي تروحوا تغسلوها دوك راكم راح تنحيو الحاجه اللي تحميكم ضد زعما الفيروسات ولا البكتيريا اللي تجينا من برا. دونك هذه هي ان شاء الله نكون فتكم في هذا الفيديو. المره الجايه دونك نقول لكم نخليكم على خير. وإلا عجبتكم الفيديو ديروا لي جيم وابونيو في القناه.